معكم في حصة جديدة، فيديو جديد. ان شاء الله شي واحد fonction اللي هي سميتها le rang اولا le range كما في اللعبة. هاد ال fonction هادي c'est une fonction statistique و تسمح ليا باش ن réaliser واحد ال classement. واخا هي هادي تندير تساوي le rang، تندير le nombre ديالي ال référence و تندير l'ordre واش كرواسون اولا décroissant. داكشي اللي غنشوفو هنايا. غادي نجيو لهنا نديرو تساوي اول حاجة، عفوا، voilà، غنديرو تساوي بحال هاد الشكل، بحال هكا نكتبو le rang بحال هاد الشكل. غنهبطو لهنايا double clic عليها، تيقولك عطيني le nombre هو هذا اللي غناخدو من هنا، point virgule، عطيني ال référence. ال référence غندير ال classement لمن؟ غندير ال moyen، غن sélectionner ال moyen كامل حتى لهنا، غندير point virgule. انا ال ordre واش décroissant ولا كرواسون؟ ندير انا décroissant وغادي نسد القوس ديالي وغادي ندير entrée. لاحظوا معايا، غنجي لهنا ندير double clic، عطاتني جوج جوج. اذا هذا غلط. علاش؟ خصني نجي لهنايا هاد ال F2 حتى ال F7. هنايا كاين واحد القاعدة خصني نديرها في ال Excel، تيقول لك خصني هاد les cellules هادو خصك تفيجيهم ولا تفيكسيهم باش ب F4. F4 هي باش نفيكسي ولا تنفيجي باش ندير لهم الدولار. دابا الا درت entrée وجيت لهنايا ودرت double clic بحال الشكل بحال هكا، automatiquement ها هو عطاني. هذه هي القاعدة le rôle ديال F4 sur l'Excel. هيا يا اما تسمى figer او لا fixer، تنفيكسي بيه واحد la cellule فاش في l'Excel. شنو تنديرو؟ la touche F4 او لا ال symbole ولا le signe ديالاش؟ ديال الدولار. واخا نعاودو هنا، هادي نكبرو بحال هالشكل، ناخدو بحال هكا نيت، نديرو تساوي بحال هكا، نكتبو le range بحال هكا، double clic عليها، تيقولك le nombre ديال من ناخدو؟ غناخدو من ال moyen اللي هو هذا، point virgule، ال référence هو هذا الشيء كامل غادي نحسبو، هذا تيتسمى référence المرجع ديالي، point virgule، décroissant ولا كرواسون؟ دير ديكرواسون على حسب اللي بغيت، دير entrée. الا جيت لهنا درت double clic، voilà، شوف باقي نفس المشكل. شنو نسيت؟ F4. علاش F4؟ غنديروها فاش؟ في ال référence بحال هكا، ونجي ندير entrée، نعاود نجي لهنا ندير la recopier ولا ديك ولا هي هذيك recopier، ها هي عطاتني. نتمنى تكونوا استفدتوا معايا في هذه الحصة هذه. عندك شي سؤال يخليه ليا في commentaire. نتلاقاو فيديو جديد، الله يدير الخير.